غنوريكم كيفاش قدرت انني نجبد اكثر من 3 المليون funded account. سلام، معكم ICT Ghost Trader من ICT Market Trading Space. ودابا غادي نوريكم سميه وال balance وداكشي باش الامور تكون ما فيهاش فوتوشوب. هنايا غادي نوريكم السمية ديالي. دابا ما قدرتش صراحة نجبد ال dashboard من PC على ود داك المشكل ديال ال IP address. المهم ها هي السمية ديالي، هذا الايميل ديالي. دابا غادي نوريكم شحال عندي في ال balance. ال balance حاليا عندي زائد 9.5% في ال balance. Trades، انا اختاريت 7 ديال les trades اللي غادي نوريه لكم باش حيتاش عندي بزاف ديال les trades، bien sûr ما نقدرش نوريهم كاملين بهم في الفيديو. اختاريت 7 فيهم loss، win و break even، درت التنوع. غادي نبداو باول trade اللي كان هو ديال الكزو. هذا هو ال trade كان ديال الكزو، ياك؟ logique simple، اسهل منه ما فيش. شنو هو ال logique؟ دابا ال price créa لينا هنايا هاد ال BISI. فاش créa لينا هاد ال BISI هنا، créa هاد ال BISI، ملي créa ها disrespecta بهاد ال candle، مزيان. فاش disrespecta بهاد ال candle هنا anticipيت ان ال next candle ديال 4 ساعات غادا تكون bearish، وال draw liquidity ديالها غادي يكون هاد ال BISI وهاد ال BISI هادي. وعلاش بالضبط هاد ال BISI؟ حيتاش هي اللي جات overlapped مع هاد ال fair value area. ال entry كانت عندي في 15 دقائق. ساينت ال open ديال ال candle ديال 6 اللي هي ال open ديال ال candle 4 ساعات. صافي، درت open high هنايا، شوات ليا ال weakness ديال ان ال price effectivement غادي يهبط العور. زيد ساينت واحد ال confirmation اخرى، لحقاش هنايا ما créatش ليا SIBI. كنت كنتسنى ال next candle تclosي ليا تحت من ال low ديال هاد ال candle، وهادشي اللي كان في هاد ال candle هادي. و une fois هادي closات، حطيت sell limit تقريبا في النص ديال ال body، على ود bien sûr هي غتحل، غادي تcréer high، donc ما كاينلاش انا ندخل في ال drawdown. صافي، هي مع حلات طلعت activatني هنا. SL كنت مcouvrيا به ال body ديال هاد ال candle ديال 7. target كان 1.1.24. target ولا draw on liquidity كان عندي 1 4 hour BISI، ولكن انا ما غاديش نوصل للطول. فاش كيكون عندك الطول، ال target ديالك كيخصو يكون في الطريق ديالك لداك الطول. هذا هو ال trade الاول ديالنا في ال XAU. ال trade الثاني كان ديال CAD JPY. CAD JPY نفس ال concept. هنايا نفس التصويره، ما علينا. هنا ال candle هادي انا tradeيت هاد ال candle 4 ساعات. هاد ال candle هادي فاش جات سدات تحت ال low ديال هاد ال candle ديال 9، هنايا عطاتنا واحد ال message ديال ان هاد ال SIBI اللي عندنا هنا غادا تبقى break wick up، يعني ال market ما غاديش يطلع يtradeي فيها. يعني ال candle اللي غادا تجي من بعد، une fois غتحل، غتهبط lower وغتدي لينا هاد ال side اللي عندنا هنا. مزيان. ال entry كانت في ال 15 minutes، 15 دقائق. هنا كان ال open ديال ال candle ديال ال daily جديده، ساين CBDR 12. و une fois بقات ديك 15 دقائق الاخرى باش تسد CBDR، انا دخلت في ال trade هنا. مع حليت ال trade هنا، اسيا بدات الديليفري، تقاس ليا TP، وال SL couvrيت به هاد ال high ولا هاد swing high هذا اللي عندي هنايا في 15 minutes بحال هكايا. واخا ال target راه كان عندنا لتحت، كان عندنا هما دوك swings اللي هما هادو، ولكن انا ما targetيتهمش، حيتاش بحال اللي كنقول لكم حنايا كنtargetيو الطريق اللي غادا للطول. ما وصلتش حتى للطول، حدي 1.1. Risk reward تقريبا وخرجت في حالي. ودابا ال trade الثالث، ال trade الثالث اللي هو ديال اليورو، نفس ال concept، candle ديال 4 الساعات. بلاتي، هاد ال candle د 4 الساعات هادي فاش جات سدات ليا تحت من ال low ديال هاد ال candle اللي قبل منها، ياك؟ مزيان. دابا هادي فاش سدات هنا، هاد ال fair value gap اللي كانت عندي هنا رداتها inversion. Donc ال next candle غادا تحل high proba، ما حدها قريبه لهاد ال inversion، غادا تطلع تريدي فيه. داكشي اللي كان. هاد ال candle هادي طلعت تريدات لينا في داك ال inversion ديال 4 الساعات وريجيكتات lower، شوات لينا ال willingness ديال انها باقا غادا تكمل lower. Next candle ديال ال1 hour هي اللي تريديتها. علاش حطيت ال entry ديالي بالضبط هنا؟ انا نقول لكم علاش. دابا هاد ال candle هادي فاش جات سدات هنا، فهاد ال close ديالها كان هنا، ما بين ال close وال low ديال هاد ال candle ما كاينش بزاف. يعني هاد ال candle اللي غادا تجي من بعد هي اللي ممكن انها تكري لينا fair value gap، وحيتاش ال close ديال هاد ال candle قريب ال low ديال هاد ال candle، ال proba ديال انه يتكريا لينا fair value gap قليله. الا ما كانش غادي تكريا لينا fair value gap، donc ال candle هادي غادا تطلع، غادي تسد لينا ال opportunity ديال انه تكريا لينا fair value gap. داكشي علاش حطيت ال entry ديالي هنايا، باش انا نسد معاهم ديك ال opportunity ديال انهم يكريو fair value gap. ال SL كوفريت به ال body ديال هاد ال candle، target واحد تقريبا واحد جوج، ما كنبغيش نوصل للطول. دابا ندوزو لل trade الرابع. ال trade الرابع اللي هو هذا. بلاتي نديرو هاد اللعيبيه فحال اللعيبيتيكا فحال هكايا، نمشيو ل4 الساعات، نفس ال concept. هنايا هاد ال candle سدات bearish، كلوزات لينا تحت من ال low ديال هاد ال candle، وهنايا عطاتنا واحد ال sign ديال انه كاين واحد ال proba ديال تكري لينا break wick up. وإلا كانت غتكري لينا break wick up، يعني ما غاديش دير واحد deep retracement higher. مزيان. دابا نهبطوا ل 1 hour. رانا في ال 1 hour، شنو عندنا؟ عندنا CB، parfait. ال candle مع حلات، ساينتها تطلع تريدي في هاد ال CB وتشوي ليا ال willingness ديال واش هي effectivement غتعطينا ديك ال opportunity ديال انها تكري لينا break wick في 4 الساعات ولا لا. فاش تمت مريجيكتيها بحال هكا، بدات كتخلي ال wick قبل ما تكلوزي اصلا ال candle، بدات كتخلي واحد ال wick هنا. انايا دخلت directement، دخلت هنا، دخلت فوق من ال open باش نكون داخله في ال premium، حيتاش اي حاجة فوق من ال open راها premium، اي حاجة تحت من ال open راها discount. Donc الا كنت انا غناخد sell، كنفضل انني ناخد sell فوق من ال open ديال اي candle باش نكون خديتها في premium، ولكن مرة مرة كناخدها في ال discount على حسب ديك الساعة ال contexte ديال ال market وكيفاش ال market داير. ما علينا. Target واحد واحد، ال SL كوفريت به هاد ال break wick up اللي عندي هنايا، ياك؟ وال target كان عندي واحد واحد، كنت متارجيتيا هاد ال low ديال هاد ال candle هادي. هذا هو ال target اللي كان عندي. دابا ندوزو لل stop loss. Stop loss، دابا علاش اصلا كنت خديت ال buy؟ دابا انا كنت خديت ال buy لحقاش في ال broker اخر هنايا كاين عندنا new week opening gap ولا NWOG ولا gap liquidity void. ما كاينش هنا شي trading، ما كاينش هنا trades. كان عندنا هنايا liquidity void، okay. ولا كانت عندنا liquidity void، في الغالب راح كنطلعو كنعمروها. داكشي علاش كنت انايا bullish. هذا هو ال logique الوحيد اللي خلاني انني نكون انايا bullish في هذا النهار هذا. دابا شنو الحاجة اللي خلاتني ندخل buy هنا؟ هنايا كنا طالعين كنريسبكتيو ال bullish PD arrays وكنكلوزيو فوق من ال highs. هنا. انا كنبان ليا بلي كلوزينا فوق من هاد ال high هذا عندي في ال broker وهنا، ولكن هنا كاع ما كلوزينا. ما علينا، دخلت buy هنا وانا كنقول باللي highly likely يقدر يتكريا ليا واحد break gap، او حتى ويلا تكريا fair value gap نقدو نهبطو نتريديو فيه ومن تما نكملو higher وصاف. لم تزبط معنا وهبط ال price، خرجني وكمل higher للاسف الشديد. دابا ندوزو ال CAD JPY. ال CAD JPY كان عندي هنايا هاد ال 4 hour CB. هذا ال 4 hour CB كنت كنتسنى ال price يتريدي فيه ويشوي ليا ال wellness في ال 1 hour. من بعد ما تريدينا في هاد ال CB ديال 4 ساعات، كلوزات هاد ال candle مع كلوزات مع انا دخلت sell. bien sûr، بحال ديما كنخلي فوق من ال open واحد شويه، كندير sell limit. دابا فاش هبطت هاد ال candle هادي، ال target كان عندي هنا فضلو. هاد ال candle بدات كتبين ليا بلي راها غادا تطلع، يعني تقريبا وصلت لكثر من النص ديال هاد ال body ديال هاد ال candle، وانا ندير break even. هنايا درت break even حيتاش حتى هاد هنايا كنا دينا هاد ال equal lows اللي كانوا عندنا هنا في هاد ال candle هادي. داكشي علاش خلاوني هاد جوج الحوايج ديال اننا تقريبا فتنا النص ديال ال body ديال هاد ال candle زائد دينا هاد ال equal lows، داكشي علاش درت break even. كل ما كناش دينا هاد ال equal lows، واخا نشوف بلي هاد ال candle طالعه، ما كنتش غادي ندير break even، كنت نخليها في البلاصه فين كان déjà محطوط ال SL. ودابا غادي ندوزو ال SL الحقيقي. دابا انايا كنت كنقول باللي ال price ياك محدود دا لينا هاد ال sell side هنا، donc highly likely يقدر يطلع يدي ليا هاد ال buy side اللي كاينه هنايا. ماشي نطلع هاد ال buy side اللي كاين هنا مزيان. دابا هو فاش طلع ريسبكتا هاد ال CB وهبط، ولكن ما قدرش يدي هاد ال low. كريا لينا واحد ال BISI اخرى هنايا، ما كرياش BISI قبل ما يكريي هاد ال BISI، يعني مع هاد ال candle هادي دارت هاد ال up move بحال هكا ياك، وديسريسبكتات لينا هاد ال CB اللي كاين هنا، رجعت لينا inversion. انا هنايا دخلت buy وانا كنقول باللي ممكن يتكريا لينا هنايا break gap ونكملو higher باش نديو هاد ال buy side، هي market reverse paradigm وصافي. دخلت buy وكوفريت هاد ال CB ال BISI اللي عندي هنايا ويهبط stop. انا الطريقه باش انا كنتريدي ما كنحاولش انني نعقد الامور بزاف ب les concepts. كيف ما كتشوفوا راني كنخدم غير power of 3، candle وحده هي اللي كنتريديها. مره مره كندخل logique ديال ال market efficiency paradigm، ولا كندخل logique ديال اننا خصنا نعمل واحد ال gap ولا شي حاجه بحال هكا، يعني شي حاجه اللي كتكون عندنا déjà عندنا عليها واحد المعرفه، لان هاد الحاجه هادي highly likely كتوقع، كصافي كنخدم بداك ال logique هذاك. اللي بغيت نوصل لكم من هذا الفيديو هذا ماشي باش نبان راني واعره، راني ويد راه ويت فلوس، راني داكشي كيبقى personnel، ولكن اللي بغيت نوصل لكم هو انه حوايج بساط بحال هكا اللي غيقدروا يخليوك profitable في ال long term وما خصكش تحقرهم. ما خصناش نحقرو واحد risk reward، حيت كيف ما كتشوفوا دابا بيها باش قدرت انني نويدراوي ديك ال amount اللي في المغرب راه salaire ديال ما عرفتش طبيب يمكن ولا pilote ولا sais pas. الهدف ديالنا هو ان ندخلوا الفلوس من ال market، ما كيهمش شحال، ولكن اللي كيهم هو اننا نخدمو ب concept بساط، حيت الا بغيتي تكون profitable في ال long term ما خصكش تعقد الامور على راسك. قوه les concepts كيدوخ، قوه les concepts كيخليوك تعطل في la décision. كل ما كنتي minimaliste في داكشي اللي كتخدم به، كل ما كان عندك واحد السرعه في انك تاخذ la décision و la décision الصحيحه. وباش تخدم بواحد الحاجه كيخصك ضروري ما تكون تايق في داكشي اللي كتخدم به، حيتاش ما يمكنش لينا نخدمو بواحد الحاجه اللي غير سمعنا بها. دابا مثلا ما يمكنش اي واحد يجي ويخدم بال concept ديال الساعه ديال ال time frame ديال candle ديال time frame وحده. غير خصك تكون عندك عليها واحد ال data، واحد الثقه، وتكون تايق في داكشي اللي كدير، وتكون كتعرف كيفاش تحدد ال bias. وبحال اللي كنقول لكم ديما باللي غير خصنا. تكون عندنا واحد الثقة في داكشي اللي حنايا كنديروه باش اننا نقدروا نزيدو لقدام. كل ما كنتي كتثق في داكشي اللي كدير كل ما مزيان، كل ما كتزيد انك تقرب لداك ال profitabilité اللي كتمناها. انا دابا في هذا ال compte زائد 9.5%، يعني عندي تقريبا 9500 دولار. خدمة بسيطة كيف ما وريتها لكم، ما خبيت عليكم والو. حاجة وحده اللي خلاتني نثق في هادشي هي ال journaling والاستمراريه. ولا تضرب لي ال SL ما غاديش نمشي نبدل ال trade كامل ولا الموديل كامل، وراه ما يمكنش، حيتاش انايا تضرب لي ال SL صافي غادي نبدل الخدمة ديالي كامله. لا، it is what it is. ضروري ما غادي نستوباو، كنستوباو باش كنتعلموا من الاغلاط ديالنا. الحاجة اللي تعلمتها من هاد ال SL هو خصني ن vérifier بلي ال candle راه effectivement كلوزات فوق من هاد ال swing، ماشي غير بينا لل broker وصافي، ولكن خصني نمشي ن vérifier ها. المهم هذا كان فيديو خفيف ظريف، وريتكم كيفاش انا effectivement كنتريدي، ال logique اللي كنخدم به، كيفاش قدرت انني نجبد ديك ال amount بهذا ال logique هذا نيت. كنتمنى ان هذا الفيديو يكون نفعكم وفادكم، وان شاء الله نتلاقاو في payout اخر وفيديو اخر، وما تنساوناش ب like و subscribe، وتبقاو على خير.